نكمل اخر جزئية في المحل. ده اللي انا صورته. مش انا صورته ده؟ لا ما صورتش ده. اكسكيوز مي. بصوا بقى السرير ده مختلف تماما. السراير اللي هي الفخمة، حاجة فخمة. بس النجفة بتاعت، تخيل أوضة نوم وتبقى النجفة بتاعتها كده يعني. ايه الجمال ده. بصوا السرير هصوره لكم من بعيد. شايفين الحلاوة؟ سعر السرير داخلين اهو. يا حلاوتك يا جمالك. 5795. شكرا. يعني طبعا عندنا هنا في امريكا لما تبقى الدنيا ماشيه كويس تمام، يعني حتى لو يعني دي زي ما قلت لكم ده مول الطبقه الراقيه، يعني انا ده تقديري يعني بصراحه. شوفوا الروب بتاع الحمام، شوفوا الجمال. ده عندنا ده ده بنجيبه. شايفين الحلاوه؟ روب الحمام. وشايفين الحوض بتاع الحمام. تاخد الاوضه بالحوض بتاعها، لان هنا الاوض بتبقى ليها حمامات على فكره. يعني انت لما ربنا يكرم اللي بيشوف الفيديو كده ويكرمنا جميعا ان شاء الله، تاخد بيتي بيبقى ايه، بيبقى فيه اوضه او اوضه بتعمل ليها حمام خاص كده. نصور مع البتاع ده. منطق برضه. الاسعار خلاص يعني هي تبقى كله في رينج قريب من بعضه، فخلاص بقى ايه، نتفرج بس. بصوا طريقة تنسيق السرير وحلاوته. اعتذر لو كانت ايدي بتتهز في حاجات معينة، معلش بس لان ايدي وجعتني. بص البساطة والرقة. بص السرير ده بساطته ورقته يعني. الله على الجمال. علاقة أو حاجة كده. شايفين بساطة السرير ده وحلاوته. بس طبعا الحاجات دي عندنا يعني لو عندنا في مصر أو في أي بلد عربية يعني إحنا الجو بتاعنا مترب صح؟ فالأبيض دوت بيبوظ بسرعة. فيعني لما يكون سرير الهيكل بتاعه أبيض كده يعني يتوسخ، ما يكملش حاجة عندنا في مصر او في اي بلد يعني جوها حر. احنا عندنا هنا الجو شوية مدي برودة وتلج، يعني الشتاء واخدة جزء. يا سلام. كام ده؟ اوبا 11310. الله اكبر. الله اكبر. ما شاء الله. ما شاء الله. اللهم زيد وبارك. احنا شفنا هنا ولا ما شفنا؟ لا ما شفناش. كده انا جبت لكم المحل كامل. يعني انا فوق توقعاتي اني كنت اعرف ادخل واصور خالص. دايما بتفرج عليه من بره بس ما جاش النهارده. انا جاي وقلت احاول اعمل محاولة ان انا ادخل واصور، بس طبعا ما شاء الله عرفت اصور. يعني احنا كده عملنا فيديو الله اكبر كامل مكمل للمحل كله. وهجيب اسم المحل من بره. يا بختهم عملنا لهم دعاية ببلاش. بس طبعا القناة بتاعتي اتمنى انه في المستقبل ان شاء الله يعني الفيديو انا بعمله وايه. ده دولاب مثلا. شوف الدولاب من جوه. بصوا حتى الحاجات دي ثابتة مش ليا، ده بيقول لبنته بيقول لها نو تاتش. بصوا الترابيزة رخام. انا بحب الحاجات دي. ترابيزة رخام انا بحبها جدا.
الكراسي بتاعتها حاجة جميلة. شوف البنت الصغيرة بتقول so beautiful، فعلا بنت بتفهم. بصوا المراية وجمالها، يا سلام. بصوا تمن المراية كام؟ 5505. الله أكبر، ما شاء الله. الموبايل ايفون برو ماكس 13. الفيديو بعمله زي ما بقول لكم النهارده، ويعني في المستقبل ان شاء الله يجيب مشاهده، تبقوا ايه عارفين. لكن انا عارف ان القناه لسه في الايه، في السبهلله، لسه في البدايه. بصوا وحده الاضاءه. بس هو المفروض ان محدش يقعد على المفروشات، بس هما جريئين. طيب اوكي، احنا صورنا، نطلع بقى عشان ايه. انا عاجبني بصراحة. بصوا يعني من احلى الحاجات اللي انا شفتها في المحل هنا السرير ده، تمام. والنجف كله على بعضه يعني خطير بصراحة. النجفة دي عجباني جدا اهي. انا عاجبني الستايل ده، الستايل ده بالتحديد روعة. الريسبشن، تخيل لما ريسبشن يتحط فيه 2 من دول مثلا، يعني ياخدوا مساحة طولية كده، يتكرروا، تدي فخامة. ديت انا عجباني كبساطة. ديت لأوضة السفرة، انا بصراحة بالنسبة لي دي ممتازة. بصوا الأرواب بتاعت الحمام شيك ازاي، ده تحفة تحفة. لا هو هنا بصراحة من أجمل الحاجات اللي أنا صورتها دلوقتي، بصراحة من أجمل الحاجات. مع إن أنا ما بحبش اللون الأبيض، لأن عندنا في بلادنا اللون الأبيض مش عملي، لكن أنا حابب جدا جدا الستايل ده، روعة. معلش أنا بستنى لما الناس تعدي عشان إيه نعرف ناخد. أوكي، نجفتها تحفة تحفة تحفة، وندر فول. دي فازة على الترابيزة، بصوا جمالها وحلاوتها، على شكل فل وياسمين. خلينا نطلع بقى وبالسلام. Is this your first time in? بصوا العيال عاملين ايه. معلش لحظة.